بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. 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 الحمد لله على كل حال. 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 لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. سبحان الله والحمد لله. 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 لا إله إلا
إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود بسم الله الله أكبر بسم الله الله أكبر بسم الله الله أكبر لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل سبحان الله رب العرش العظيم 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 لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ لا بأس طهور إن شاء الله لا بأس طهور إن شاء الله لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله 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 يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا أحكم الحاكمين لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق
لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله والله أكبر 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 لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا